أنا البتراء عاصمة الزمان. هنا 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 البتراء. إعلامي وشاعر من بلاد الرافدين، تغنى بكلامه العديد من الفنانين العرب، ومن أبرزهم الفنان حاتم العراقي والفنان ماجد المهندس. نرحب معا بالشاعر العراقي محمد الطائي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يسلمكم. حسيت بالمهرجان اكو شغلة، اكو برود بالجمهور، يا اما قصر بالشاعر ما يعرف يوصل، واما الجمهور بارد. شدوا حيلكم. قولوا له الايكو نصيب. قولوا له كل شيء انتهى، قولوا له كل شيء انتهى منا وينساني. اسبوع ما طولت واسامة ما قصرن، واحد ورا الثاني. قولوا له بلغوه بلغوه، قولوا له كل شيء انتهى منا وينساني. وك اسبوع ما طولت واسامة ما قصرن، واحد ورا الثاني. قولوا له لا يعتذر، لا يعتذر ويعوفني بحالي. اي والله، قولوا له لا يعتذر ويعوفني بحالي. طلعت هوى من النفس طلعته من بالي. قولوا له لا يعتذر، لا ما اريد اعتذار. قولوا له لا يعتذر ويعوفني بحالي. طلعت هوى من النفس طلعته من بالي. الما يحب من صدق، الما يحب من صدق يرخص بعين المحب، خو ما يظل غالي. وخلوه الوحدة يظل بالألم ويعاني. وقولوا له كل شيء انتهى منا وينساني. قولوا له يا يشوفه خليه يقول له رجاء. قولوا له جرحه وصل، مشكور ما قصر، وهم زين ربك ستر والجرح ما أثر. قولوا له جرحه وصل، مشكور ما قصر، وهم زين ربك ستر والجرح ما أثر. بأسبوع شفت العجب، قالوا أطول شهر يمكن أنا أتدمر. وقولوا له من قلت أحب، قولوا له من قلت أحب معناها أحب من صدق. قولوا له من قلت أحب معناها أحب من صدق، يلزمها نقطة ضعف ويريد أبقى أحترق. لو رايد ألعب وقت ما كان أفضل خلق. أي والله لو رايد أقضي وقت ما كان أطول خلق، وما كان أتيه بدرب ويضيع عنواني. قولوا له كل شيء انتهى منا وإنساني. الله يسلمكم. خل اقرا لكم اخر اغنية للفنان ماجد المهندس، اقرا لكم مقطع منها. okay؟ تجي ببالي واجيك واقعد وياك واحضنك وانتبه وارجع لحالي. شوف انت عذاب الحب لي وين، شوف انت جنون الحب لي وين، شلون اثنيننا نقعد ببالي. انا مجنون، انا مجنون فعلا بيك، بس راضي بجنوني، وانا وياك ما خليك الا في عيوني. انيق بكل شيء انت، كلامك ولا بالسكتة حلو حلو، تعجبني شخصيتك، وباقي بروحي بس انت، وباقي بروحي بس انت. طبعا بناء على طلب الاخوان وتحديدا الاستاذ رائد اعيدها. دله تجي ببالي، تجي ببالي واجيك واقعد وياك واحضنك وانتبه وارجع لحالي. مجنون. تجي ببالي واجيك واقعد وياك واحضنك وانتبه وارجع لحالي. شوف انت جنون الحب لي وين، شلون اثنيننا نقعد ببالي. انا مجنون فعلا بيك، بس راضي بجنوني، انا وياك ما نخليك الا في عيوني. انيق بكل شيء انت، كلامك ولا في السكتة حلو، وتعجبني شخصيتك، وباقي بروحي بس انت. حتى لا اطيل عليكم، قصيدة لانه طلبها الاخ رائد وطلبوها بعض الاخوات، فاقراها على عجالة يعني، واسف اذا طولت عليكم، واتمنى الصوت زين، مو براحتي. لا أرجوك لا تحرجني، لا تحرجني، لا أرجوك، ولا أرجوك، لا أرجوك، لا تسألني، لا تسألني، لا أرجوك. منين ابتدي لو ردت أحكي وياك؟ منين ابتدي لو ردت أحكي وياك؟ أنا الشاريك وانت رحت للباعوك. لا أرجوك، لا أرجوك، لا تصح الجروح النامن بروحي، ولا أرجوك تو ارتاح قلبي وهادن جروحي، طلقت أنا نوحي، طلقت أنا نوحي وحزني كله وياك. أنا مجنون أرد ردود يم نوحي؟ لا والله، لا أرجوك. مرات الجبل يتمنى تل يصير حتى يشوف علوة يعاين الروحة، ومرات الصخر يتمنى خلق إنسان حتى يشوف ياهو اللي يحمل جروحه، ومرات السيوف تمل عشق الرقاب، تريد تصير هي رقاب مذبوحة. مرات الجبل يتمنى تل يصير حتى يشوف علوة يعين الروحة، ومرات الصخر يتمنى خلق إنسان حتى يشوف ياهو اللي يحمل جروحه، ومرات السيوف تمل عشق الرقاب، تريد تصير هي رقاب مذبوحة. وكأمنتك علي، مو أمنتك علي وقلت لي عد عيناك، عفتني واحنا متفقين للوحة. طبعا اللوحة بالعراق التابوت، من يقول له انا وياك للوحة يعني انا وياك للموت. أمنتك علي وقلت لي عد عيناك، عفتني واحنا متفقين للوحة. النهر يروي العطاشة، وما بخل بالماي، بس مرات يغدر غفلة سابوحه. لا تخفي اطباعك، لا تخفي اطباعك، مو لعبها الذيب. من يضحك ضحكته تصير مفضوحه. كنت صح من كنت وياك، بس هسه انتهينا وكل من بروحه. كنت صح من كنت وياك، بس هسه انتهينا وكل من بروحه. المن جاي مو كثرة واحبابك، المن جاي مو كثرة واحبابك، بعد شل وياك. العنب ما بي طعم لو صار ياهو اللي يجي لوحة. قلت لا ارجوك، لا ارجوك، لا تحرجني، لا تحرجني، لا ارجوك. حسبالك قبل من كنت ون عليك؟ نعم كنت ون عليك قبل. حسبالك قبل من كنت ون عليك كنت كلش غشيم، اتقشمر بسرعة، وبكيت عليك انا دموع يا ابو دموع، وعلي انت بكذب ما نزل الدمع. الله يسلمك. بكيت عليك، اي بكيت عليك انا دموع يا ابو دموع، وعلي انت بكذب ما نزل الدمعة. وعكازة صبر، عكازة صبر صرت انا لك بالضيج، ومن ظلمة بعينك صرت لك شمعة. وكل جفن بس الجفن يقدر يغير الناس، ياهو اللام روحه وغير بطبعه. الجفن بس الجفن يقدر يغير الناس، ياهو اللام روحه وغير بطبعه. مر كاسك جرعته، شوفوا باعوا، مر كاسك جرعته، وعفي هاي الروح قبلك كم حلو ما قدرت تجرعه. اي مر كاسك جرعته، وعفي هاي الروح قبلك كم حلو ما قدرت تجرعه. ولا ارجوك، لا ارجوك رد ردود، لا ارجوك ذولاك احبابك يمكن يتانوك. وها يا قلبي احذر، احذر بالك يغروك، الما نفعوك من كان الوقت وياك، هسه بهالظروف وترتجي نفعوك. لا ارجوك. السلام عليكم.